عندنا في اسكندرية ممكن تلاقي نفسك كده جه عليك وقت بالليل تقرر اللي هو تقول أنا هنزل آخد جولة بالعربية. الجولة دي بقى بتقوم أنت محضر البلاي ليست الجميلة بتاعتك، وسواء فيها أغاني أو قرآن، وهتطلع بقى على طريق البحر تتمشى في سلام وأمان ماشي بالعربية كده آخر 50-60. بس المشكلة إن كل ده في الأسف بيقلب مرة واحدة لفيلم رعب، وبتلاقي نفسك خلاص بتسلم وبتبتدي تنطق الشهادة. كل ده ليه؟ لأن أنت بتشوفهم جايين وراك في المراية، أو بتسمع صوت العربيات اللي جاية على سرعة 100 أو 140. عادة بيبقوا أصدقائي الشباب، بتلاقي في 3 عربيات كده، منهم واحدة مثلا جولف على لانتر شارك، ويعني ساحلين معاهم صديقهم التالت في السكودا الإيفور، وتلاقيهم طايرين على 100-140. والعادة هم دول اللي انت هم نفسهم بتلاقيهم قدام كده ب100 متر ولا 200 متر، واحد فيهم مقلوب والتاني طالع على الجزيرة، واحد خابط بني آدم، واحد خابط في عربيات تانية، ويعني بسم الله ما شاء الله كمية حوادث ما يعلم بيها إلا ربنا. انت بتقوم من قصيره كده تقول له لا، انا عليا من ده بايه؟ انا الف من الاقرب يترن واخد بعضي وارجع بيتنا احسن، علشان ايه؟ مش طالبه افلام ولا طالبه دراما. تلاقي نفسك لما انتقلت للجانب الاخر وانت راجع طلع لك برضو 3، ولكن الفئات بتتغير شويه. ممكن بقى تلاقي فيهم واحد معاه سياره شاهين فارهه مليانه ستيكرز كده ومتسقطه لتحت، ومعاه صديقه برضو في الفيرنا، وممكن يبقى معاهم التالت بتاعهم مثلا في اللادا او في الاكسنت يعني. الحقيقه انا عايز اقول لهم يا جماعه بصوا، يعني يا ريت نخرج روح فان ديزل اللي جوانا. كلنا بنحب الجري وكلنا بنحب السرعه بالعربيات، ولكن ده لا مكان ولا ده حاجه مهيئه خالص للجري اللي شبه كده. ارجوكم حافظوا على ارواح الناس وعلى ارواحكم، وبلاش توجعوا قلوب اهاليكم عليكم. لو انت تعرف حد من اخواتنا دول يا ريت تبعت له الفيديو ده، تقول له بس بقى خلاص كفايه، والحمد لله ان ربنا سترها معانا لحد كده. وبرضه طبعا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب في القناه هنا، علشان المره الجايه احكي لك بقى على البي ام اللي بتجري على الصحراوي، ومش عارف ليه عاده بيكون لونها اصفر.